يا عبير ليه عملتي هيك؟ شو عملت استاذ وليد؟ هالمرة التالتة ثابتة. فوت انطر استاذ وليد بمكتبه. ولعبة عبير وفاتن قربت تنكشف. جاد بك شي؟ ما رح اسمح لك. وكرمال يحافظ على مصالحه إيهاب بيساوم على كرامته وبيعلق حاله بشباك هبة. ما بسمح لحدا يقرب صوبك. كندا من الاثنين للخميس 8:30 المساء على LBCI وال LDC.